هلا والله متابعين جدي خراف، شلونكم، شو اخباركم؟ ورجعنا لكم فيديو جديد. الفيديو مال اليوم جايب لكم مقاطع اضروطيه، مقاطع راح تشوفونها وتتونسون كلش. هاي المقاطع دز لي اياها شخص اسمه احمد، وقال لي جدي خراف اتحداك تشوف الفيديو وما تضحك. so ما اريد اطول عليكم المقدمه، خلينا نشوف الفيديو. وقبل لا نشوف الفيديو لا تنسون تحطون like وتشتركون بالقناه، قناة جدو خلاف، وهذا الشيء يحفزني ويدعمني كثير. ويلا خلينا نشوف الفيديو. طبعا هذا الشخص دق الباب على الجوارين، طلعوا الجوارين، رجع دق الباب مال الجيران الثاني، طلعوا الجوارين الثاني. طبعا هذا نايم، قاعد اخوه ما يدري بالموضوع كل شيء، يقول له عندنا خطار، عندنا خطار. كل عام وانت بخير. جاي يسلم عليهم، هذا مصدوم، شنو وينهم؟ وين جاي يسلم هذا على الهواء؟ عمي شو اخبارك؟ مشتاق لك وعلي. سلم سلم في امامك. هلا عمي شو اخبارك؟ استريح عمي، استريح استريح استريح، جيب جيب، وين جيب؟ استريح عمي استريح. ولك وين قاعد على عمك؟ يقول له قاعد على عمك سحكته. وين قاعد؟ شلونك عمي، شو اخبارك؟ مي؟ يلا سولف لهم، سولف. شوف شنو المصدوم، شوف. يا علي. والله دقه ناقصه. شوف يا صاعد، هذا مسوي المقلب. هذا اللي خرجه، اللي وقع بالزبله. هذا مخلى ايده على شكل كلب، لما يجي شخص يبغى يطلع ايده. شوف هذا اجى، والله ضرب دقله. هذا اجى قبل لف ورجع. بدون تفاهم. اخويا. من تسمع صوتك بالبصمه. اذا مو اليوم بالليل تجيبهن، لا الحشي يختلف. يلا في امان الله. شغل البصمة. ايه يا مو اليوم بالليل. اسمع الصوت. إيه. يلا في امان الله. الان يا شباب وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تحطون like وتشتركوا بالقناة. كان لكم جدي خلف، مع الف سلامه.